اليوم الاربعاء وغادي نمشيو لفقيه بن صالح وبالضبط لرحبه الطاليان. ملي كنقولوا فقيه بن صالح كنقولوا الطاليان وماشي رحبه الطاليان. مرحبا بكم في الفقيه بن صالح. واحد سخون الكتاف نايض مع 6 ديال الصباح. صباح الخير، توكلوا على الله. دزت الخوت، درت المازوت وشديت الطريق مباشرة مدينة الفقيه بن صالح باش نوصل نيشان للشطر. اليوم الخوت جينا لفقيه بن صالح وبالضبط الرحبه الطاليان، وكيف العادة ملي كنقولوا فقيه بن صالح كنقولوا الطاليان وماشي رحبه الطاليان. مرحبا بكم في الفقيه بن صالح. وغير وصلت الخوت، اول حاجة دارت الانتباه ديالي هي هاد المقلاع ولا جباد ولا كارين، المهم كل واحد يقول لنا في المنطقة ديالو شنو كيسميوه. غير هو هذا مكمل قرايته الخوت. شوف الطريقة كيفاش داير، صراحة زوين عجبني. كون كان العصب ديالو مزيان كنت غادي ناخذو، ال style ديالو واعر، وتنتمنى زعما من المغاربة يوليو يصنعوا بحال هاد اللعيبات. لقيت هاد الرويضه التخوتينات بزاف ديال الدراري كانوا كيسولوني عليها. المهم هادي راه رخيصة الخضرة، كيولي غير 40 درهم صافي. هاد الفراشة لقيت فيها بزاف ديال التويشيات. اليوم السوق ما عامرش بزاف، غير طبيلات هكا خفاف، وحتى الثمن الخوت اليوم كان غالي بزاف. يعني داكشي ما غاديش نقول الاثمنه بزاف في هذا الفيديو هذا، لانه الثمن كان طالع وطالع بزاف. كاين ما يتشاف، كاينين اللعيبات، وكيف العادة مرة السوق كتلقاه مزيان ومرة كتلقاه عيان، على حساب شحال ديال الناس مفرشين وعلى حساب الفراشات شحال من وحده. ولكن.